سووا مصارين بالقاع، سووا العملية 4 عمليات، سووا 5 والعملية مال المثاني، مثاني واحد مطشرة، مثاني ومصارين. أنا مثل بالعلوية شريته، ودون للدكتور قال العملية مالتك كبرى مال المثاني والمصارين مالتي. مثاني قال مفلشه، قال 6 اشهر اقدر اسوي لك عملية فوق الكبرى 12 ساعة. أنا بالعلوية شريته، ما قصرت العلوية. طبعا الصبح المثاني مالتك شو ما فيها. كمل. أنا مثل العلوية كنا رايح للعلوية ومشى على الصومدة مال المثاني وطلع ادراري كل شيء ما بي، ورحت للدكتور والعلوية ما قصرت، شلعت الصومدة بعد لا عملية ولا هي العلوية سوت لها عملية. صلوات على محمد وآل محمد. اسمك اخوي، اسمك؟ اسمي صدام احمد كاظم من الديوانية. شكرا. الله.